Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل بالكتاب لتفسدن في الأرض مرتين वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।